هاي 30 سنة أنا هالأبيات أقراهن يوم السابع وليلة السابع، أحبهن. رسم ذني عندي رسم، كل مكان أقراهن. حرام العيش من بعدك يا ابو فاضل، حرام العيش يا خويا من تظل هنا ارد للمخيم بيش. شقل للحرم لو قالن لي انا رجعت وحدك ليش؟ قلنا شعوق العباس وترجع وحدك خلاك يا راعي ابو علي يقول له، اخوه يقول له، اخوه يقول له يا راعي الوفا ما صار مثل خوتك بالخوان، يا العفت العذب لاجلي وقضيت على النهر عطشان، قلت حيلتي وشمتت بي خلافك العدوان. بعد ايش قال له؟ اليوم هاي الحكي قاعد يمه يسولف وياه، يقول له اليوم القدر يا عباس فرق بينك وبيني. من بعد 36 سنة اخويا تفارقنا، أول مرة نتفارق أنا وياك يا قمر العشيرة. يوم القدر يا عباس فرق بينك وبيني، وبقيت أتمنى سهم الصاب عينك واقع بعيني. خويا وسيف اللي قطع يمناك قطع من قبلك يميني، وعمود الصاب راسك ريت أذاني ولا أذاك. شوف الحنية بين أخ وأخيه. شوف زين ماكو جواب. ايش سوى الحسين؟ قام ورجع لخيمه وظهره من جسم نصين، ومن صدن خواته ليه قالن هذا موش حسين، لكن حين عرفن صاحن جا عضيدك وين. قلنا شعوق العباس وترجع وحدك خلاك. العباس يخليك ترجع وحدك شلون يصير؟ ويشوفك انت بخطر وبين الاعداء وما يرجع وياك. زينب تقول له ايش قالهن الحسين؟ انا جيت اودعك. زينب كل شيء خلاص. زينب كل شيء انتهى، العباس راح. انا جيت اودعك الناصر ما بقى عندي، ابو فاضل مشى عني وظليت بس وحدي. بعد ساعة وتشوفني موسد عالترب خدي، قامت هاي اللي تشمه وذيك تصيح الله وياك، قامت هاي اللي تشمه وذيك تصيح الله وياك.